حكيت معاه بعد اللي صار بيناتكم؟ ما حكيتش معاه. انا كي خرجت bon، ما في بالك اللي صارت كل زاد كل التوقيف على كل سك بدون رصيد اللي مش نتاعي. مش وانت مبلغ صغير هو وقتها، 1,300,000. هذيك راهي حكاية ضحك، خدمة نظيفه. اش قال الراجل؟ انا ماني في الراديو في نتكلم. Donc انا شاكك اللي فما شكون، احنا من غير البلدية في بنزرت، الاكثرية نتاع الاعضاء اللي شادين البلدية وتوجههم واضح الحزبي خليني نقول. فهنا كي تكلمت قلت بعد 4 سنين صام صام وفطر على جراده وعملوا لنا terrain tartan وخذ العلم من ريوس الفكيرن. نتكلم نعرف فاش نحكي. جيني تكلمني طفله من المحكمه، معناتها باش تكلم لي حاجة sacrée. قالت لي عندك اعتراض لازمك تصح وكذا. مشيت ما خذيت بطاقتي، قالت لي نجيب لك ال dossier، مدتها الحاكم، قالت لهم عنده حام حكم بيت. يعني انا ما انت في بالك شو؟ مش في قالت لي هي عام حكم، في باليش اللي نبعث محامي ولا، اما هي علاش عملت هكاك الطفل؟ فهمتك، تزينها. اكيد ما شو ما تبعتهاش راهو قضائيا، خاطر كان تبعها تتقص لها خبزتها و à savoir شنو باش يصير وشنو اللي باش. انا je suis peace and love، اخسر وفارق وحسبي الله ونعمل في اللي يعمل لي، ما نعرفش من الطرف. سهيل، قلت déclaration في التاسعة حول فاروق بن مصطفى والاشعه نتاع الشمس، عملت برشا polémique الحكايه، اكثر من اللازم. شو قصدت بها هذيك؟ هذيك باش نقول لك حاجه، انا تو انا ما قصدت بها شيء على قد ما نحكي في détail فني في التحليل دقيق جدا. خلينا نرجع لك المرجع تويكا، انت جبت لي موضوع نحب نحكي فيه دقيقة بركه، خاطر بعثت لعادل بوهلال، بعثتها من الغدوه. اي message، قول لي سهيل. لا، باش juste نعطيك حاجه، هذيا تويكا ال tenue تاع ال gardien، انا هبطتها من الغدوه هذيا. احنا الله غالب في الكورة الكلنا تبارك الله، النجار يفهم والزازا، مع احترامي للمهن الحرة الكل، كلهم يفهموا في الكورة ويفصلوا. اللي كانوا حاضرين معاك كانوا ملاعبيه كانوا. اللي غاضني ناصر البدوي. ناصر البدوي انت goal و international وخويا هو يسمع فيا. كيفاش انا نقول لك الشمس facteur déterminant لل goal وانت تقول لي ليه؟ انا باش بديت التحليل اللي ال centrage منين جات الكوره، كان تركز معايا السلام. معك. منين جات الكوره، الخيال نتاع فاروق كي يخرج وراه، يعني الكورة منين جايه، فما شمس sûr. يعني ما قلقته معناها. تنجم تقلقوا. قلت انا اش قلت؟ قلت ظاهر لي الشمس جاتو في ال projection تاعو مع الكوره. واضح. يعني هنا انا كنت نلعب قبل، كي تجيني centrage ولا باش نرجع كورة وتجي الشمس مع الكورة في عيني ما نراهاش. والقوله نتاع العالم الكل، le seul joueur de champ اللي autorisé يلبس casquette c'est le gardien. علاش؟ على الشمس. على الشمس، على ال projecteur اللي انا فما شكون قال لي ال projecteur مالا سي مجيد نحي، mais quand même رانا نحكيو على احنا قاعدين في احسن برنامج عربي رياضي في التلفزيون. كي نحكيو كورة نحكيو كوره، ما نزودوش على الكوره، ما نوليوش. ها باش نعطيك انا ال casquette à quoi ça sert، خلينا نحكيها. Une casquette fort utile quand le soleil est de face, voire rasant, et quand des projecteurs sont dirigés vers les buts. حاجة يعني كي تبدا الشمس وال projecteurs دايرين كات. حاجة الاخرى، la casquette protège aussi d'une pluie aussi forte. يعني علاش؟ خاطر ال gardien ما ينجمش يمسح يديه بال gants، donc ال casquette كي تبدا الشتاء قوية برشا، مش نعملوا له قريطه. يا خويا يا ناصر الله يهديك، والله ضحكت علينا العباد، اما في الاخر ما ضحكوش على، فهمني؟ باش نقول لك offrant un confort visuel en évitant d'avoir à s'essuyer le visage avec les gants matelassés peu commodes. يعني الكاسكيت هذا ظهر لي جول وهذا الويل كيبيت. يعني normalement انت كي ترى اوليفر كان بالكاسكيت وشكري الواعر اللي انت قعدت وراه على البنك درا قداش تراه بالكاسكيت، معناتها normalement comme gardien de but تقدم اضافه. كي تقول لي مثلا يتحمل مسؤوليته فاروق بن مصطفى ويني كاسكيتو نفهمك. اما كي تدخلني في شمس وتولي تحكي لي على القمره وانا نحكي لك على هلال العيد تولي حاجة اخرى. انا فما حتى حكيت مرة على lunettes، lunettes، entraîneur حطت lunettes على عينيه، قلت لهم ما تجيش lunettes على العينين في موزايك. كيفاش كي ما تجيش lunettes على العينين؟ تو انت باش تقول لي ما يسالش نعملوا لهم حمله تثقيفيه ونقريهم شوية كوره. ما كريت l'académie major de promotion، الحمد لله ناجح. ال lunettes على العينين ça empêche l'entraîneur de donner des consignes expressives بالعينين. انت توا arrière gauche، انا بجنبك l'entraîneur على حرف ال touche، باش تتلعب بالكرة في ظهرك exemple. كي نعمل لك هكا تفهمني ولا؟ كي نبدا ب lunettes solaires انا نعمل هكا حسين، يعني تفهم فيا. نزيدك حاجة اخرى في هذايا، في الكلام هذايا، باش كي نتكلموا كيما هكا كورة ساعات يا تدخل معايا في جدال، كي يبدا النقاش لهنا high level فوق، ما تطيحش النقاش اللوطه. نزيدك حاجة اخرى، شطر تيرانات تونس انا مرة قلت على l'orientation devant، قلت l'orientation تكسر اللعب. علاش؟ خاطر شطر تيرانات تونس ماهمش homologués بالنسبة ليا، ماهمش orientés nord sud. في بالك اللي les terrains في العالم 90% منهم لازم يكون l'orientation تاعو nord sud، احنا عندنا تيرانات orientés est ouest. donc لهنا خويا ماذا بينا كي نتكلموا على الكره كل واحد يشد قجره، وكان عنده مكتوب ومعبي يتفضل، ما كانش كان باش يعمل بها polémique حاجة اخرى.